هكا سلا بارايا روح كمل. هكا غير ما انا روحني ما انا ولنا لي غزارنين غا فانت العسكات وقبل بيسكا داكي سنوتي كاتنس زاخر غزارني. ارجو مد النظر كشمن يعرضيتن اليوطن احمد اليوطن نسين حق من ديك السن داكور يعرضيتن يا سوني كاع من سين ميتا بحم ثوثم لا كراف انت من مدينه مدينه يعني سعد شوكن يوغن وكن طيفن وتبي يروحن اما روحن ايمان يدي زينة وخامني عندها تشيني من سين عدن بقعنتين بلا خامني ثان سندتش الغاس المجاهدين كان ايمان روحنا ناس نولي ثان خماكيتو بكاع روحنا ولنا يغزار يوني غزار دينا قال سي غزار من الشوطه وين دي غزار ام قاحن ومن بعد العسكر بقعنت الناس ثينا هذا ولاني مجوهدني روحنا كينا رفانتنا دينا يغزارني في موشا نشوف لا دوارنت نكون توليت نساقي صغرنا يوعاو عندك كان ساعة لابرياكي ايمان وقال لي كاتن سي داخل قرزاني وقال لي كاتن شوف الله من بعد مي قبل سندنا كان يغزارني كيغير ويسندال يمشيو هاد النيل كان حوزانيون ومجاد عمر شارلو ياكي بليسانت يشمسي ما تاسس في كاو يكشمسيا تفرز سيا والله هاثورتيس تنتظر ديت بلوستيس تفرد ومن بعد في ساكيس ندغوص زمالية كيلي ثاسس نيفغ هناك صور ما شاء الله تكشم قاروني نزمالية كيلي غاوينا يموت دين منطق مي غالي طلامي مارن العسكري روحنا طلامو فاز والو يمشيو هادني روحنت تمرضني الكلية كندي جارحنا كنملل حاشا محبو فرش ونجري حالة محبو فرش بوفراش بين دوالة بليسان باقي بليسانو ميزدغلاكي بلا الفيل مازال يموت لا تليفون طونس داكير دي لاميري وي يوك يسون كونو يوك لي بوجا فاش تهدر يوك لي فوتون ستاتي ديال لاميري ديال هاك سكنا يون داكور ومن بعد تيزي مزيوك ومن بعد ديما كان ديما فان ديما كيغزاني تمورد كان حمدوا علينا ثان لا فوتوني يكساكير لي بولين ساكير ثغرت سكاشاري هكا اكلير زمالي جات دينا يموت انا تاكير ما شاء الله ياكير يدزق شفت اساس دايت فرسيه اما تفنتيت وقال لك وساند ورجين مذوحه ورجين نحلو زبون داغونا غتسعى بواس انا عندنا بثالا نزلال نرجونا ذينا يتوقبون مدين يونثني في كاع يون يا ربي عندنا دوكي دي مجاحو كالغورنا خاطر كوني غورنا دي الخلا في نزلال بقاي ثلاثة لا تقرب على غورنا زينا بليك وحنا غاصين داكور زعما عدال ومن بعد ميد عدال كنا صغار بلي داس تسعة باش نهار كازي وين نقتو زمور إن دا حدا بعثش كان ناس صدق استوالم يمشيو هذا كان ناس كان داسن أنا واش قلت لك ما شفت 57 ديرو ياك قال لا غريب 57 ياك في لا غريب صح تري بيان في لا غريب ان بوين دو روبير ومن بعد ميدو من لا دات اكزاكت الثاني واحد تولي باسكو اكلي زمالي ومن بعد لي فرونسي وي يمجاني مثلا et les a récupérés et les a enterrés vagués dans la fosse commune. Mais ils ont récupéré le corps de leur fils. Ils ont montré le cimetière. La date exacte. لا لا دات كيبقى تاع كيزمال
كاين وين تاني؟ وصفوه كاع تما. تري بيان تري كان بيان. حموتان، كان بوفراش، كان لا لا مخطوط. لا اللي مات ماتوا هذا. اكل زمالي لا دات اكزاكتومون وين تاني يا باش حطام. يسحل بيان سور. غير ما وسندي مالد هكاك كدبر ينادى واحد كان معاون هذا ثلاث كارتيه كاع في المركوب حتى وين غاسيت خاطر وقتو زمول غير ينادي مان ينادو الناس كان عسلاش كان ديال الجروبني من خزا كان كتبوط ولا مخبو فراش ينادي تحسا يمشي ندير جواد نينا غير ينادي غيول أنا نادر واجد سويت ينادى تقول كان شاداكي ينادى ثورة ونعرض القوس ناسي الجروب ينادى تنجرح ينادى الحون أنا نساندوك ينادى مع نعمر شارلو ينطار غير ناس غير نروح ناسي الطبيبة ديالي ركازي ويصوب يروح أدياوي الطبيب صالحي يحب الطبيب صالحين كاين يساعد بالكوكس بقام به هذا سباقت اكش من دوكيمان تسنسي ونزمان هذا الحونه ما شاء الله قلت فنتا كايسين قال لي جاد نشطح ونبلي سلاطاس فنتا كوكا لي دوحو في ويزان ديدا احمد الباقي اللي شاركه كاكير يغيليس وقال لي نظنك جارحين واقف الجار واقفوسك عدنتك ديك صاصاصي جاي انا جارحينك غزارني يعني جارحينك دار ميت مولود مكموده هكذا دار ولا شابي ماشي ولا شابي الطوموبيل اكزاكت من ضاعت يولي ديما سكان دوك العساك ما يلي مساند غانا غنمشيو هذاك الكروب سيتي زي وزوما دار جونا بوخلف هذا العساير كلي ما إلا شوية سال العسكر ما يتاكل بوغيوة أما بضنا غورنا إما أنا ديالتها ما تشمى داخل لابريك نخدم لافيرنا تري بيان. ميكش مني ماني سدي مانا نكتب على القوس النية تاكش من دوك جارحين ثاني ولي ديما صالحي هكذا. اي افون كيفاش فقتي بليك ما كاش ما كاش اكل زمالي اش قلتي جابوا قلتي الساعه تاعهم على جاي قمي دوساني مان وبندرس لحني زماليا كيلي يبوتي سيرجاناكي احمد وعليا ميكش من كذا اخذ غاسن لا كنا غاسنا كيلي ولا شيت راي ناد احمد وعلي ناد ثالث سلاحيس يبوتي دار خمس ناد سوايا يناد جيت داكير يناد خاطر يناد ما شبع سلاحاكي هذا خلى برين هاتي والي ميس خالتيس وهو عليه لي بليس هذا خلى برينا ميس خالتيس إن دابا شاد يعقل سلاح إن أساس السينما فيها ما يموت إن دا سنين يطنا يبدلاس ثاموت يبدلاس مكان عندها تيفكا هذه صحف المجاهدين نظام هاي ديما راك صالحي صوانات النوك يا ما شاء الله ينادي زميل هذا غادي يشوف هذا خلى بريق ينادي تيلي العسام قالت عشان نحوس نديكيزي موساد العسكر غا يسواناتو كمعني في زكاك كيقول لي تزا كل يوم كان يوم يظن غير هادي يمثل غاش نحن غزايا سديت مازيرت نغزايا سديت مازيرت ناس ما يموت سياد يلي وسا تنطلب قال غالي حنا يوغال ايمان يوغال ايمان شويه الدواوات ديال كل ثلاثه وقول انت صالحي تسوان صالحي دي تسناس اني سوانا نوك انت حاشا طبيب ندي تس وين هذا مجاهد صالحي يخدم ذاكي نورمال يعني يخدم صفقنا راه يخدم ترابي سيتي لو ميدسان دي مجاهدين مي لا فرونس لي فرونسوز غينا صافي مزيان كيتي سون انفيرمير اكثر ما ديفك الدواء الانستيزي لقطه نعطي سيلاتي ناقير الجارح نغاشي تاوي ثنيد ينشغلوا بودليك دي قناص محموك عدام يعني دي تاويوك الدواء وثنين دي تاويوك الدواء وثنين شغلك
et tout ça va nous saquer que